تحياتي. هذا الفيديو يتعلق بالعلاقة بين نيوتن وكانت من جهة. كانت الفيلسوف، نيوتن طبعا مؤسس الفيزياء النظرية والفيزياء الحديثة، وألبرت أينشتاين. هذا الثلاثي، سأتكلم عن هذا الثلاثي. طبعا كانت كان معجبا جدا بنيوتن، واعتمد على نيوتن في نظرته للطبيعة وفي علمه، واعتبر نظرية نيوتن معرفة موثوقة يمكن الارتكاز عليها. بالنسبة إليه يعني كان يريد استنباط المقولات الفلسفية واستنباط الكثير من المقولات الفلسفية انطلاقا من نظرية نيوتن في الحركة، في المادة والحركة، أو بالأحرى حاول، يعني بالنسبة إليه كان هناك منطويات فلسفية لنظرية نيوتن، وأراد أن يبلور هذه المنطويات الفلسفية، منطويات نظرية نيوتن في المادة والحركة. هو ارتكز إلى نظرية نيوتن ونظر فلسفيا لنظرية نيوتن، ولكن طبعا هو يعني كان له مصادر أخرى، ولكن أيضا يعني نظرية نيوتن كانت أساسية بالنسبة إليه. كان نيوتنيا، ولكنه أعطى تأويلا آخر لنيوتن. يعني يمكن القول أنه نيوتن أعطى لنظريته تأويلا لاهوتيا وماديا في آن واحد، ماديا ولاهوتيا. كانت لا، طبعا لم يقدم تأويلا لاهوتيا مطلقا، وإنما أعطى تأويلا فلسفيا مثاليا لنظرية نيوتن. أما هو انطلق من نظرية نيوتن نظر إلى المكان والزمان على أنهما مطلقان، كيانان شبه ماديين، وأنهما إطاران للمادة، إطاران ضروريان للمادة، بمعنى أن لا يمكن التفكير في المادة بمعزل عنهما، وإن كان يمكن أن نفكر فيهما من دون المادة. لكن يعني نيوتن نظر إلى المكان على أنه كيان لا نهائي يشكل وعاء للمادة، فهو مادي وغير مادي في آن واحد، لكنه إطار للمادة. وكذلك بالنسبة إلى الزمان، إن هما كيانان مطلقان قائمان في ذاتهما، موضوعيان. وطبعا حتى تكهن، يعني قال في كتاباته اللاهوتية إن المكان هو مجس إلهي ومجس الله. الله الواقع يحتوي كل المادة عن طريق المكان، أن هذا المكان هو مجس، God's sensorium، مجس ومجس الله، هكذا. فإذا يعني أعطى تأويلا ماديا أو شبه مادي، ولكن تأويل لاهوتي في الوقت ذاته. كانت لا، لم يعطي تأويلا لاهوتيا مطلقا، وإنما أعطى تأويلا فلسفيا مثاليا عقليا للمكان والزمان. كانت اعتبر المكان شكل من أشكال حد سيناء الخارجي. الحد سيناء جزء من العقل، intuition، فهو عد المكان شكلا من أشكال حد سيناء، أو صورة من صور حد سيناء الخارجي، وعد الزمان صورة من صور حد سيناء الداخلي. يعني اعتبرهما عقليين حدسيين، وليس
موضوعيين بالمطلق كما ظن نيوتن. طبعا يعني نيوتن كان أكثر لاهوتية بكثير من كانت، ولكنه كان أكثر مادية من كانت في الآن ذاك. كانت طبعا لم يكن لاهوتيا، ولكنه طبعا كان مثاليا. نيوتن لم يكن مثاليا لكن كان لاهوتيا. فإذا أعطى تأويلا جديدا، كان تأويلا فلسفيا. ما جزء من العقل المكاني والزمان، ما جزء من العقل معناه الكونتي الواسع، وأن هذا الجزء يمكن الإنسان من احتواء ما يأتيه من خارجه، ولكنه يحول ما يأتيه من خارجه بطريقة عقلية. فإذا خبرتنا فيها جانب موضوعي، ولكن الجانب الذاتي هو الطاغي فيها. هناك جانب ذاتي عقلي طاغٍ فيها. المكان عقلي في جوهره والزمان عقلي في جوهره. ونيوتن رأى أنه لذلك نحن نعرف خصائص المكان، وطبعا اعتقد بأن المكان بالضرورة يطيع هندسة إقليدس التي نستطيع أن نبرهن على مقولاتها ونعرفها في الواقع حتى قبل الخبرة. يعني هي أبريوري، ما قبل الخبرة، ما قبل الخبرة، يعني قبل أن نشعر بالمكان نعرف خصائص المكان بشكل. فأبريوري نوليدج، يعني لدينا هذه المعرفة القبلية ما قبل الخبرة، ما قبل التجربة. نيوتن فكانت في الواقع هكذا نظر إلى المكان أبريوري نوليدج، وقال إنه هي نحن بنعرف بصرف النظر عن التجربة عن الخبرة نعرف مبرهنات إقليدس، ونستطيع أن عقليا أن نبرهن عليها وأن نؤكد حقيقتها. فإذا نحن نعرفها لأننا نصوغ خبرتنا الخارجية والداخلية على هذا الأساس، على أساس المكان والزمان. يعني على أساس هذين الجزئين من العقل. النهاية بالنسبة لكانت المكان عقلي والزمان عقلي. طبعا هذه استمرت في القرن التاسع عشر، يعني هذه الفكرة ظلت قائمة في القرن التاسع عشر، ليست لدى جميع الفلاسفة والعلماء لكن موجودة. طبعا برزت المدرسة الوضعية في القرن التاسع عشر، والمدرسة الوضعية طبعا رفضت كل هذه المقولات الميتافيزيقية، ورفضت طبعا مقولات كانت الميتافيزيقية، وبالنسبة إليها المهم هو ما يمكن قياسه. ما يمكن قياسه هو الشيء الذي ينبغي أن نتعامل معه. هذه المقولات الميتافيزيقية عبارة عن تعقيدات، لا تعقيدات تعقد الأمور، لا حاجة لنا بها علم. ولكن هذه المدرسة ظلت النيوكانتية قوية والكانتية. لكن على صعيد العلم طبعا يعني أنس ماخ مثلا أعطى لنيوتن تأويلا وضعيا، لا أريد أن أدخل فيه الآن. أعطى تأويلا وضعيا شبه مادي، ولكن تأويلا وضعيا، يعني ليس كانتيا أنس ماخ، ولكن ظل تأويلا فلسفيا. الآن في مطلع القرن العشرين حدثت ثورة في العلم نفسه، لا أقول في الفلسفة فقط وإنما في العلم نفسه، على يدي ألبرت أينشتاين تحديدا، في نظرية النسبية العامة عام 1905 الخاصة عام 1905، في نظرية النسبية العامة عام 1915.
بالذات عام 1915 نظرية النسبية العامة طرحت الفكرة الرئيسية فيها أن الزمكان، طبعا وحدة واحدة الزمكان، يعني وحد مينكوفسكي ولاحقا أينشتاين بين المكان والزمان. المكان والزمان يشكلان وحدة هندسية واحدة رباعية الأبعاد. أينشتاين قال، أو لم يقل ولكن توحي نظريته بأن الزمكان هو عبارة عن مجال مادي يتفاعل مع المجالات ومع الجسيمات المادية، وهذه تجسدت في معادلته المجالية المشهورة أن هندسة الزمكان هي نتاج تفاعل الزمكان موضعيا مع المادة والمجالات الأخرى، المجال الكهرومغناطيسي تحديدا ومع الجسيمات. هذه جوهر معادلات أينشتاين المجالية. فإذا الزمكان أضحى مجالا ماديا مثل المجال الكهرومغناطيسي ومثل الجسيمات الأولية. فالزمكان ليس مجرد إطار للمادة، ليس مجرد وعاء للمادة، هو أكثر من ذلك، هو مادة، هو مجال مادي ويتفاعل مع المجالات المادية الأخرى ومع الجسيمات المادية، فيترك أثره عليها وعلى حركتها، وتترك هي أثرها على هندسة الزمكان. طيب أينشتاين قال لدينا هنا الزمكان ليس عقليا وإنما مادي، حتى النخاع هو مجال مادي مثل الجسيمات، مثل المجال الكهرومغناطيسي. وهذا توصل إليه أينشتاين بمزيج من المبادئ النظرية والحقائق التجريبية. يعني بالنهاية نتوصل إلى الزمكان بهذه الصفة، نتوصل إليه تجريبيا، يعني لا نعرف مسبقا خصائص الزمكان، نعرف الزمكان نتيجة التدخل العلمي، بمعنى التنظير العلمي والتجربة العلمية. التجربة العلمية هي التي ترشدنا إلى طبيعة الزمكان. فإذا هي ليست أبريوري نوليدج، ليست معرفة قبلية، وإنما معرفة أبوستيريوري، يعني تأتي ما بعد نتيجة التجربة، إمبيريقية، يعني معرفة إمبيريقية. هذا طبعا ناقد قوي. سؤال: هل يمكن، هل بعد أينشتاين، بعد نظرية النسبية العامة تحديدا، هل يبقى شيء من نظرية كانت في المكان والزمان؟ طبعا في بعض الفلاسفة يقولون نعم، نستطيع في الواقع أن نؤقلم نظرية كانت المثالية حتى مع التطورات اللاحقة، التطورات لدى أينشتاين تحديدا. أنا أشك في ذلك. أنا أقول إن طرح يعني النسبية العامة قضت على نظرية كانت، مثالية كانت بصدد المكان والزمان، ولكن طبعا هي قابلة للنقاش الفلسفي. أما هي تضعف حجج كانت، وإن كان ربما لا تقضي نهائيا عليها، ولكنها تضعف. أنا أترك هذه المسألة لمن يهتم بهذه الأمور، يمكن التفكير فيها، يمكن البحث في الطرق التي لجأ إليه الفلاسفة والحجج من أجل إنقاذ نظرية كانت الفلسفية في المكان والزمان. أكتفي بهذا القدر، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة.